السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو ان شاء الله غنخدم معكم منهجيه خاصه بالنص وكذلك القوله اللي غنطبق فيها جميع الخطوات وفق الاطار المرجعي الخاص بوزاره التربيه الوطنيه. دوك الله يرضي عليك ركز معايا ونوطي هاد الامور هادي باش ان شاء الله غتطبقها وغتضمن واحد النقطه اللي مزيانه في الامتحان الوطني. بالنسبه للمقدمه كنبداو بهاد الطريقه هادي. اشتهرت الفلسفة عبر تاريخها الطويل بتناولها لمجموعة من الموضوعات استوعبت فيها جميع المعارف البشرية، حيث طرحت مجموعة من الإشكالات والأفكار والاستنتاجات والتفسيرات العقلية ناقشت بها الموجودات. ومن بين المجالات التي اهتمت بها نجد مجال هنا كنذكروا المزوءة ديالنا، مثلا الوضع البشري ولا المعرفة ولا السياسة على حسب المزوءة اللي عندنا. صافي، وكنبداو كنهضروا عليها في حدود 3 الاسطر. ضروري تهضر لي على المزوه في حدود 3 الاسطر باش تجيب النقطه مزيانه في المقدمه. وشكل مفهوم، هنا كتذكر المفهوم اللي عندك بمعنى الدرس اللي كاين في ديك المزوه. مثلا الوضع البشري فيه الشخص، فيه الغير، فيه التاريخ بالنسبه للناس ديال الادب والعلوم الانسانيه. المهم على حسب المفهوم اللي عندك كتذكرو هنا. مثلا الشخص، وشكل مفهوم الشخص احد مواضيعه. مني كدير هادشي كتبدا كتهضر عليا على داك المفهوم في حدود 3 الاسطر. صافي اخوان، ضروري دير ليا 3 الاسطر باش يكون عندك داكشي متناسق ومتوازن ومنظم. مني كنساليو هادشي كنقولوا وهذا ما سعى اليه النص الماثل امامنا والذي يعالج اشكاليات. هنا لا عندنا النص كنكتبوه بهذه الطريقه، لا عندنا القوله غنكتبوا هذا ما سعت اليه القوله الماثله امامنا والتي تعالج اشكاليات، وكنذكروا الاشكاليه اللي عندنا. صافي، بمعنى القضية ديال داك النص أو القولة، بحال هوية الشخص، قيمة الشخص، المهم على حساب القضية اللي عندك في النص ولا القولة. والتي تحيلنا المفارقة الأساسية مفادها أن أنا كنكتبوا المفارقة ديالنا. بالنسبة للمفارقة راه كنحطوا فيها جوج أطروحات اللي كيكونوا متعارضين مع بعضياتهم. صافي، بالنسبة للمفارقة ديجا شرحتها، قلبوا على الفيديو ديالها في القناة. مما يدفعنا الى طرح مجموعه من التساؤلات. هنا خصنا نطرحوا مجموعه من التساؤلات اللي خصنا نجاوبوا عليها في التحليل والمناقشه. صافي، دابا هذه هي المقدمه ديالنا. من بعد كنمشيو للتحليل. كنبداو بهذه الطريقه هذه. كجواب على الاشكال اعلاه يتضح ان منطوق النص يذهب الى تبني اطروحه مفادها ان، وكنكتبوا الاطروحه ديالنا. لا عندنا القوله راه كنكتبوا القوله تذهب الى تبني اطروحه مفادها ان كذا وكذا. صافي، المهم كنكتبوا الاطروحه ديالنا وكنحاولوا نشرحوها في حدود 6 الاسطر. ضروري تشرح لي الاطروحه ديالك في حدود 6 الاسطر. صافي اخوان، مني كنساليو الاطروحه والشرح ديالها كنحاولوا نشرحوا المفاهيم اللي متواجده عندنا في النص ولا القوله. وبعودتنا للنص نجد ان اطروحته قد توقفت على بنية مفاهيميه مهمه، حيث نجد هنا كنذكروا المفهوم الاول اللي متواجد عندنا والذي يعني كذا وكذا، كنبداو كنشرحوه. ومفهوم، هنا كنذكروا المفهوم الثاني وكنشرحو حتى هو. ويحيل على كذا وكذا، كما يعبر، هنا كنكتبوا المفهوم الثالث عن كذا وكذا، كنبداو كنشرحوه. والعلاقه الجامعه بين كل هذه المفاهيم هي علاقه. هنا كنكتبوا العلاقه اللي كتجمع بين دوك المفاهيم. واش المفاهيم كيكملوا بعضياتهم بمعنى علاقه ترابط وانسجام، ولا كيكونوا متعارضين مع بعضياتهم بمعنى تعارض وتضاد. كنكتبوا العلاقه وكنقولوا علاش، التفسير ديال ديك العلاقه، ذلك ان كذا وكذا. صافي، مني كنساليو هادشي كنخرجوا البنيه الحجاجيه والاليات الحجاجيه اللي عندنا. إذا كانت مفاهيم النص قد كشفت لنا عن إحالته وأبعاده الدلالية، فإن بنيته الحجاجية جاءت لتعزيز طرحه والتأكيد عليه. نذكر منها، أنا كنذكر ديك البنية الحجاجية والآلية الحجاجية اللي عندنا في النص ولا القولة، وكنبداو كنقولوا شنو الغرض من التوظيف ديالها. علاش وظفها صاحب النص؟ مثلا المثال، علاش وظفوا صاحب النص؟ صافي اخوان، مثلا الاستشهاد كنذكروه علاش وظفوا صاحب النص. المهم اي حاجه كنقولوها وكنقولوا علاش وظفها صاحب النص. بالنسبه يا اخوان القوله غالبا ما كتكونش عندنا هاد البنيه الحجاجيه فيه، ما كيكونش عندنا المثال، المقارنه، الاستشهاد، المقابله. شنو كنديروا؟ كنعوضوها بهاد الفقره هادي اللي غادي نوظفوا فيها امثله من الواقع، ولا امثله ديال الفلاسفه، ولا استشهادات، ولا حقائق علميه. المهم اي حاجه كتدعم الاطروحه ديالنا وكتدافع عليها. كنبداو بهذه الطريقه هذه. ولدعم ما جاءت بهذه الاطروحه لابد من ان نستحضر بنيات حجاجيه، وكنبداو كنذكروا دوك الحجج اللي غادي نحاولوا نوظفوا.
صافي. من بعد كنديروا التساؤلات، فما قيمة وحدود هذا الطرح، وإلى أي حد يمكن أن نكتفي فقط بما جاءت به هذه الأطروحة. من بعد كنمشيو للمناقشة. المناقشة كنبداو بقيمة وحدود الأطروحة، كنبداو على هذا الشكل هذا. تكمن قيمة هذه الأطروحة في كونها ساهمت في إطراء وإغناء الفكر الفلسفي، حيث دافعت بقوة على، هنا كنذكروا القيمة ديال ديك الأطروحة في حدود 3 الأسطر. ضروري إخوان تذكروا لي هادشي في حدود 3 الأسطر باش تضمنوا النقطة ديالكم كاملة. القيمة في 3 الأسطر وكذلك حدود في 3 الأسطر. إلا أنها أغفلت من جانب آخر أن هنا كنديروا الحدود ديالنا، كنذكروه تا هو في حدود 3 الأسطر. من بعد كنديروا المواقف الفلسفية وكنبداو بهذه الطريقة هذه. ولمناقشة هذا الإشكال لابد لنا من استحضار بعض التصورات الفلسفية. فموقف، أنا كنذكروا الموقف الأول اللي عندنا، نحاولوا نتوسعوا فيه في حدود تقريبا 6 الأسطر. ومن جهته يرى، أنا كنذكروا الفيلسوف الثاني وكنعطيو الموقف ديالو. من خلال تحليلنا ومناقشتنا للإشكال المطروح يتضح أن هناك تضارب في المواقف، وهذا الاختلاف يشكل إغناء للحوار الفلسفي. من بعد شنو كنديرو؟ كنمشيو للتركيب اللي هي الخاتمة. كنبداو بهذه الطريقة هذه. من خلال ما سبق وبعد تجميع كل معطيات تحليل المناقشة نستنتج أن إشكالية، هنا كنديرو القضية اللي عندنا في المحور اللي هضرنا عليها قد أفرزت لنا اختلافا وتضاربا بين الفلاسفة، فعالج كل واحد منهم الموضوع من زاويته الخاصة، بحيث يرى، هنا كنذكر الفيلسوف الأول اللي عندنا مثلا جون لوك على حساب الفيلسوف اللي عندنا في القضية، بحيث يرى جون لوك أن كذا وكذا. كنديروا خلاصة الموقف صافي. ومن جهته يعتبر، هنا كنكتبوا الفيلسوف الثاني وكنعطيو الخلاصة ديالو. لا عندنا شي فيلسوف ثالث راه كنزيدو حتى هو. وهذا الاختلاف في المنظورات يبرز لنا أهمية الإشكال ورهانته، وهنا تتجلى قيمة الفكر الفلسفي الذي يرسخ مبادئ الاختلاف للوصول إلى الإجابات. ومنه يمكن القول أن هنا كنعطيو الرأي الشخصي ديالنا مع التعليل، بمعنى لا عطينا الرأي الشخصي كنقولوا علاش قلناه، شنو السبب اللي خلانا نقوله. صافي إخوان. وتجنب أنك تقول مثلا أتفق مع هذا الفيلسوف ولا أضم صوتي إلى هذا الفيلسوف، هذيك الطريقة حاول تجنبها. كتب نيشان ومنه يمكن القول أنه، وكتعطي الرأي الشخصي ديالك مع التعليل. صافي إخوان. دونك بهذه الطريقة كتكون إن شاء الله ضمنتي واحد النقطة مزيانة. هادشي فيما يخص النص والقولة. ان شاء الله غنخدم معكم المنهجيه ديال السؤال. بالنسبه لديال النص والقولة راه ديجا حطيتها، غنخلي لكم الرابط ديالها تحت هذا الفيديو هذا في الديسكريبسيون. صافي. دونك نبداو المقدمه ديالنا. بالنسبه لواحد الملحوظه راه كيف ما كنقولها لكم ديما، بالنسبه للمزوقه راه ضروري تذكرها في المنهجيه ديال السؤال لان عليها النقطه في الامتحان الوطني. بالنسبه للنص والقولة راه كيبقى لك الاختيار، بغيتي ديرها ديرها، ما بغيتيش ماشي مشكل. كذلك المفارقة ضروري ديرها ليا في المنهجية ديال السؤال. صافي راه عليها نقطة في الامتحان الوطني. النص والقولة كيبقى لك عاوتاني الاختيار، بغيتي ديرها ديرها، بغيتيش ماشي مشكل. انا كنديرها لكم في جميع المقدمات باش تحاولوا تخدموا واحد المقدمة بلا ما تبقاو تدوخوا ريوسكم. صافي. دونك غادي نبدا معكم مقدمة على هذا الشكل هذا. واشتهرت الفلسفة عبر تاريخها الطويل بتناولها لمجموعة من الموضوعات استوعبت فيها جميع المعارف البشرية، حيث طرحت مجموعة من الإشكالات والأفكار والاستنتاجات والتفسيرات العقلية، ناقشت بها الموجودات. ومن بين المجالات التي اهتمت بها نجد مجال، هنا كنذكروا المزوقة وكنحاولوا نشرحوها في حدود 3 الأسطر. وشكل مفهوم، هنا كنذكروا المفهوم اللي عندنا في ديك المزوقة. صافي إخوان. أحد مواضيعه، ومن بعد غادي خصنا نهضروا على داك المفهوم في حدود 3 الأسطر. صافي. وهذا ما سعى إليه السؤال الماثل أمامنا والذي يعالج إشكاليات، هنا كنذكروا القضية اللي عندنا في الموضوع ديالنا والتي تحيلنا على مفارقة أساسية مفادها أن، هنا كنديروا المفارقة، مما يدفعنا لطرح مجموعة من التساؤلات. هنا كنديروا التساؤلات اللي خصنا نجاوبوا عليها في التحليل وكذلك المناقشة، يعني خصنا نطرحوا جميع التساؤلات اللي نجاوبوا عليها في التحليل والمناقشة. من بعد كنمشيو للتحليل. ولمقاربة الإشكال الذي ينطوي عليه السؤال المطروح لا بد لنا من الوقوف عند أهم الألفاظ والمفاهيم المكونة له، حيث نجد أداة استفهام. هنا كنذكروا أداة الاستفهام اللي متواجدة عندنا في داك السؤال، وهي أداة من بعد كنشرحوها، كنقولوا الغرض من التوظيف ديالها.
صافي. ومفهوم، هنا كنديرو المفهوم الاول اللي عندنا كنحاولوا نشرحه، والذي يعني كذا وكذا. من بعد كنمشيو الثاني، ومفهوم ويحيل على كذا وكذا. من بعد كنمشيو كنشرحوا المفهوم الثالث، لا لقينا بطبيعه الحال كما يعبر عن كذا وكذا. والعلاقه الجامعه بين كل هذه المفاهيم هي علاقات. هنا كنشوفوا العلاقه واش ترابط انسجام ولا تعارض وتضاد، وكنقولوا علاش، ذلك ان كذا وكذا، كنعطيو التفسير. اذا يحيلنا شرح مفاهيم السؤال على اطروحه مفترضه مفادها ان. هنا كنعطيو الاطروحه المفترضه اللي عندنا، بطبيعه الحال خصنا ضروري نشرحوها. مثلا عندك المعرفه الغير ممكنه، باش تسهل عليك المأموريه ضرب على اداه الاستفهام وعلامه الاستفهام، غتبقى لك معرفه الغير ممكنه. دوك هذيك هي الاطروحه كنكتبوها اطروحه مفترضه مفادها ان معرفه الغير ممكنه. ومن بعد خصنا نتوسعوا فيها، خصنا نشرحوها. دوك هذا الشرح ديال الاطروحه على الاقل دير فيه واحد 6 سطور باش يكون عندك داكشي مزيان. دوك الاطروحه والشرح ديالها وظفهم ليا في واحد الفقره اللي فيها 6 سطور. صافي. من بعد شنو كنديروا؟ كنمشيو للبنيه الحجاجيه. بالنسبه للسؤال ما عندناش واحد البنيه حجاجيه، دوك حنا كنفترضوها، كنجيبوها من عندنا، كنديروا فيها امثله من الواقع، امثله ديال الفلاسفه، استشهادات، المهم اي حاجه قدرنا عليها كنوظفوها في هذه الفقره هذه. ولذا عما جاءت بهذه الاطروحه لابد من ان نستحضر بنيه حجاجيه، وكنبداو كنكتبوها. فما قيمة وحدود هذا الطرح؟ وإلى أي حد يمكن أن نكتفي فقط بما جاءت بهذه الأطروحة؟ دابا كنمشيو للمناقشة وكنبداو بقيمة وحدود الأطروحة. تكمن قيمة هذه الأطروحة في كونها ساهمت في إطراء وغناء الفكر الفلسفي، حيث دفعت بقوة على، هنا كنديرو القيمة ديالها في حدود 3 الأسطر، إلا أنها أغفلت من جانب آخر أن، هنا كنديرو الحدود حتى هو في 3 الأسطر. دوكا يا إخوان قيمة وحدود الأطروحة راه ضروري توسعوا فيها باش تجيبوا النقطة ديالكم كاملة. صافي. من بعد كنمشيو للمواقف الفلسفية. ولمناقشة هذا الإشكال لابد من استحضار بعض التصورات الفلسفية. فموقف، هنا كنذكروا الاسم ديال الفيلسوف الأول وكنعطيو الموقف ديالو، ضروري خصنا نتوسعوا فيه. ومن جهته يرى، هنا كنديروا الفيلسوف الثاني وكنعطيو الرأي ديالو. من خلال تحليلنا ومناقشتنا للإشكال المطروح يتضح أن هناك تضارب في المواقف، وهذا الاختلاف يشكل إغناء للحوار الفلسفي. من بعد كنمشيو للخاتمة. من خلال ما سبق وبعد تجميع كل معطيات تحليل المناقشة نستنتج أن إشكاليات، هنا كنذكروا القضية اللي عندنا في السؤال، قد أفرزت لنا اختلافا وتضاربا بين الفلاسفة، فعالج كل واحد منهم الموضوع من زاويته الخاصة، بحيث يرى أن كنعطيو الفيلسوف الأول أن، وكنعطيو الخلاصة ديال الموقف ديالو، بمعنى ما كنتوسعوش فيه، غير الخلاصة ديالو. ومن جهته يعتبر، هنا كنديروا الفيلسوف الثاني وكنعطيو خلاصة الموقف ديالو. وهذا الاختلاف في المنظورات يبرز لنا أهمية الإشكال ورهاناته، وهنا تتجلى قيمة الفكر الفلسفي الذي يرسخ مبادئ الاختلاف للوصول إلى الإجابات. ومنه يمكننا القول أن، هنا كنعطيو الرأي الشخصي ديالنا مع التعليل، يعني نعطيو التعليل أو السبب اللي خلانا نعطيو داك الرأي. دوكا يا إخوان كنتمنى لكم إن شاء الله التوفيق، ثقوا في ريوسكم وتقاتلوا، ربي إن شاء الله ما غاديش يخيبكم.